السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ونحضر معكم طريقة جديدة ديال البطاطا والدجاج والزيتون. طريقة كتجي رائعة وبنينة بزاف. كناخدو الدجاج، كنضيفو عليه معلقة صغيرة ديال المطارد، معلقة صغيرة ديال بودرة ديال الثوم، يمكن لكم تعوضوها بالثومة العادية، معلقة صغيرة ديال سكينجبير، معلقة صغيرة ديال التحميرة، معلقة صغيرة ديال البزار، معلقة صغيرة ديال قزبر يابس، معلقة صغيرة ديال الخرقوم، وشوية ديال الملحة. وكناخدو اليازير، كنحاولوا نحكوه ما بين يدينا باش ميبقاوش فيه هذوك العويدات كبار، وشوية ديال الزعتر حتى هو كنحكوه بين يدينا. صافي، هادو هما التوابل اللي درت، وكنضيف الماء وكنشرمل هذاك الدجاج مزيان، نحاول ندخل فيه ديك الاقامة مزيان. وقد ما خليتوه مرقد شوية في هاد الاقامة قد ما كتعطيكم نتيجة زوينة وكيجيكم مذاق زوين. صافي، كنحاول ندخل كما قلت لكم هذوك التوابل مزيان في هاد الدجاج، والدجاج كيبقى على حسب الرغبة اللي بغيتو اللي متوفر عندكم. كندير الدجاج ديالي في الطنجره اللي غنطيب فيها، وكنضيف هذيك الاقامة اللي درت اللي رقدت فيها الدجاج. صافي، كناخذ واحد بصيله اللي كتكون متوسطه. الطريقة هذه اول مرة تنجربها، وجربتها اختي وقالت لي عليها وعطاتني الوصفة ديالها، وبغيت انا ملي جربتها عجبتني، بغيت انا نشاركها معكم. طريقه مختلفة وطريقه جديدة، نتمنى تجربوها نتوما وتشاركوها مع الاحباب ديالكم مع الاصدقاء ديالكم كفكرة وشي حاجة جديدة. صافي، كناخذ هذيك البصله كنقردها كما قلت لكم رقيق، وكنضيف الزيت. كندرت شوية ديال زيت نباتيه وشوية ديال زيت بلديه، يمكن لكم ديروا غير زيت نباتيه. كنشحر ديك المريقه ديالي، كنشحر ديك عفوا الدجاج ديالي مزيان حتى كيذهب ليا وديك المريقه كتختار. كنبقى نشحر فيه قد ما شحرتو هاد الدجاج هذا كيجيكم بنين وكيعطيكم مذاق زوين. كنحيد الدجاج بعد ما تشحر ليا مزيان، كنضيف كاس ديال الماء، وكنضيف بطاطا اللي قشرتها وقطعتها دوائر كما كتشوفوا. هاد المريقه هادي كتجي بنينه، وملي كتكونوا كطيبوا فيها راه كتعطيو منها واحد الريحة رائعة، وكتعطي الريحة ديالها من بعيد اللي شمها كيقول هذا شنو مطيبين، والله ما يقولوا راه مطيبين المرقه ديال البطاطا والزيتون. كتجي رائعة وكتجي بنينه، وكنتمنى تجربوها نتوما وتعجبكم وتولي نتوما معتمدة عندكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وشكرا لكم على المتابعة. كما كتشوفوا كتجي زوينة وكتجي خاطره هذيك المريقه. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.